Salam. Donc, on va faire aujourd'hui la solution de l'examen 2017-2018. Exercice. On va l'exercice 3. Celui-là, c'est comme donc exercice 3. Résoudre l'équation. Même comme l'équation différentielle second ordre suivant y seconde moins 2y prime moins 3y égale à exponentielle de moins x. هذا اللي لقاكم في الامتحان ديال 2018. هادشي ما غاديش يخلعني وما غاديش يكون صعيب اصلا. والله بالحال. étape 1 شنو هي؟ étape 1 c'est y son second membre. y son second membre كيفاش كنلقاه بليكواسيون كاركتيرستيك اللي هي شحال تجيني هنايا ا 1 البي موان 2 والسي موان 3. دونك غنكتب ار كاري موان 2 ار موان 3 ايكال 0. غنحسب دابا شحال كتساوي دلتا سي بي كاري اللي هي شحال موان 2 او كاري موان 4 فوا كوا 1 ا fois moins 3, qui est égal à quoi? 4 plus, moins plus 12, اللي هي 16. دلتا بوزيتيف نمشي نفوكاليزي عقلي ديك لا بارتي ديال الكوري. الا كانت دلتا بوزيتيف سي دلتا بوزيتيف الوغ دو سوليسيون اللي هما شحال R1 سي موان بي اللي هي 2 plus racine ديال 16 c'est 4 sur 2 alliés 2 et R2 c'est quoi? C'est 2 moins 4 sur 2 اللي هي شحال هادي 3 وهادي c'est moins 1 moins 1 au carré c'est 1 plus y et y son second membre c'est quoi قلنا نعوض c'est A exponentielle R1 اللي هي exponentielle 3x plus B exponentielle R2 اللي هي exponentielle de moins حنا دينا moins x. donc y son second membre لقيتها اطراك. شنو بقى لي دابا يا y particulière. غادي نمشي نركز دابا فين في هذا ونشوف راسي فين راني. واش هذا يبان واش اف دو اكس ديالي اللي هو اكسبونونسيال دو موان اكس واش على شكل بولينوم بي دو اكس اولا اكسبونونسيال لوندا اكس فوا ان بولينوم بي دو اكس ولا اكسبونونسيال لوندا اكس فوا بي دو اكس كوسينوس غاما اكس اولا اكسبونونسيال لوندا اكس بي دو اكس سينوس لوندا اكس غاما اكس. بطبيعه الحال ماشي هذا وماشي حتى هادو دونك راني هنا ولكن البولينوم بي دو اكس شحال هو؟ Donc f de x, c'est exponentielle de lambda x p de x avec lambda. Lambda, c'est moins 1. Voilà. Et p de x, c'est quoi? C'est 1. Le polynôme مسكين هني راسهم المشاكل constant égal à 1. صافي. شنو كنا غنمشيو نشوفو؟ نتمنى يكون حدايا هذا الشيء هذا. ها هو الحل. قلنا غنمشي نشوفو ديك لوندا اللي هي كتساوي هنا بالنسبه لينا موان 1. الا كانت ماشي غاسين ديال ليكواسيون كاركتيرستيك ها الحل كيفاش تكتب. الا كانت غاسين سامبل ها الحل كيفاش تكتب. الا كانت غاسين دوبل ها الحل كيفاش تكتب. غنمشي نشوف موان 1. موان 1 واش غاسين ديال ليكواسيون شحال جات عندنا ليكواسيون قوه الوراق R carré à l'équation R carré moins 2R moins 3 égale à 0. شنو هو الحلول ديال هاد العادي moins 1 et 3. دونك moins 1 راه بصح حل ولكن حل سامبل غير وحيد. دونك الا كان حل سامبل y بي الوغ moins 1 est une racine عندي est une racine simple de quoi de
R carré, l'équation caractéristique ديالي moins 2R moins 3 égale à 0. D'où شحال تكون la solution particulière انطلاقا من الكور x exponentielle lambda شحال هي lambda moins 1 يعني moins x q de x tel que degré ديال q هو شحال هو الدوغري ديال بي والدوغري ديال بي قلنا راه كونستانت زيرو دونك كي ما غتكون الا بولينوم الدوغري ديالو زيرو على اون كونستانت نسميها انا سي كنعرفهاش كو دو اكس ايكال سي كنقلب عليها دونك ايغراك بي ايكال واحد الكونستانت سي فوا اكس اكسبونونسيال دو موان اكس شنو غنمشي ندير دابا حيت انا باغا السيرسي نلقى من بعد صافي دونك ايغراك بي بريم غنحسبها شحال هي سي لا ديريفي ديال اكس ما نقيسهاش اكسبونونسيال دو موان اكس بلس سي اكس ندير هنا موان اكسبونونسيال دو موان اكس كتيكال كوا سي موان سي اكس اكسبونونسيال دو موان اكس يغراك بي سكوند هي نحسبها ايكال كوا لا ديريفي ديال هذا سي موان سي اكسبونونسيال دو موان اكس بلس لا ديريفي ديال هذا تجيني موان ندخلها لهنا تجيني سي اكس موان سي exponentielle de moins x qui est égal à quoi? Moins c plus cx moins c exponentielle de moins x qui est égal cx moins 2c exponentielle de moins x. عاود c'est moins c exponentielle cx tac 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 c'est moins هي هاديك شنو غنمشي ندير عندي l'équation هي y seconde moins 2y prime moins 3y égale exponentielle de moins x غادي ندير هنا بي حتى هو حل ونعوض به دونك y بي seconde ها لقيتها cx moins 2c exponentielle de moins x moins 2 y prime ها هي c moins cx exponentielle de moins x moins 3 y اللي هي cx exponentielle de moins x égale exponentielle de moins x صافي هنا غنعمل on va factoriser par exponentielle moins x et on va simplifier par exponentielle moins x نعمل بها ونختصر بها حيد عليا اش بقى لي cx moins 2c moins 2c moins cx moins 3 cx égale شحال بقى هنا واحد حيت عملت exponentielle de moins x واختزلت بها نشرح لي هادشي هذا cx moins 2c moins 2c plus 2cx moins 3cx égale à 1 هادي راه c fois x ماشي انديس برودوي كونستانت فوا واحد x دونك غادي نجي داكشي اللي فيه x شحال هو شحال هنايا 2c هنايا بلس c وهنايا moins 3c وداكشي اللي فيه كونستانت هنا moins 2c moins 2c شحال تجيني هذاك فيه سي اكس هذا فيه سي اكس هذا فيه سي اكس 3 1 و 3 هنايا موان 4 سي ايكال 1 بمعنى شحال تجيني 3 سي موان 3 سي 0 دونك غتبقى لي موان 4 سي ايكال 1 امبليك شنو سي سي كوا سي موان 1 sur 4 دونك اس سي كوا si y sont secondes c'est a exponentielle de moins x plus b exponentielle 3x plus شنو قلنا y particulière اللي هي شحال قلنا هي y particulière c'est y c'est cx يعني c'est moins 1 sur 4 fois x exponentielle de moins x tel que a et b sont des constantes dans R ou سالينا هادشي ديالنا هذا 2017 2018 اللي صوفيكم باش تمارين ممكن تحطوا لي في اي وقت الله يعاونكم.